لكل شكل أكتر من زاوية، اللي بتشوفه أبيض عند غيرك أسود، وبكل حكاية في جانب مغيب أو نحن ما بنحب نشوفه، واللي بالنسبة لك مسلم عند غيرك مجرد انطباع. ما في شيء اسمه حقيقة تاريخية، في قراءات وأوجه بشرية من الصعب رؤيتها بحياة مهما حاولنا. لهيك هي زاوية حادة. مارك زوكربيرغ، مصمم الشبكات أم مخترقها، مبرمج أمريكي ولد في أيار عام 84 و900 وألف في قرية وايت بيلانز بنيويورك في الولايات المتحدة الأمريكية. يهودي الأصل، أبوه إدوارد طبيب أسنان وأمه كارين طبيبة نفسية. كان مولعا بالبرمجة منذ الطفولة. في سن 12 أنشأ برنامجا اسمه زوك نت، وقام والده باستخدامه في العيادة بحيث تستطيع الممرضة التواصل معه دون الحاجة إلى الذهاب إلى مكتبه لإعلامه بوجود مرضى. في الثانوية بنى برنامجا لمساعدة العاملين في قسم التسجيل، وآخر مشغل للموسيقى اسمه الوصلة العصبية، يعتمد على الذكاء الاصطناعي لمعرفة عادات المستخدم بالاستماع. حتى أن مايكروسوفت حاولت أن تشتري هذا البرنامج، وتوظف مارك عندها لكنه رفض وفضل إبقاء هذا البرنامج بالمجان. درس مارك علوم الحاسب بجامعة هارفارد. في عام 2004 صمم مع 3 من زملائه موقعا صغيرا كان هدفه تمكين زملاء الجامعة من تبادل أخبار وصور وآراء بعضهم البعض وتسهيل عملية التعارف. سرعان ما لقي هذا الموقع رواجا بين طلاب الجامعة، الأمر الذي دفعه إلى توسيع دائرة نطاقه ليشمل طلاب جامعات أخرى في الولايات المتحدة. بقي مقتصرا على الطلبة حتى عام 2006 حين قرر أن يفتتح فيسبوك أمام كل من يرغب في استخدامه، إلى أن وصل عدد مستخدمي الموقع لأكثر من 1,23 مليون مشترك بأكثر من 11 لغة. في سن 28 تزوج مارك من صديقته بريسيلا تشان، ورزق منها ماكسيلا زوكربيرغ، فأعلن بمناسبة ولادة ابنته أنه سيتبرع ب99% من أسهم فيسبوك لمبادرة زوجته الخيرية العائلية. لتكشف تقارير فيما بعد أن هذه المبادرة عبارة عن مؤسسة محدودة المسؤولية وليست خيرية، وينقل من خلالها أسهم فيسبوك، ويتهرب مارك من دفع الضرائب. قدرت ثروته ب47 مليار دولار، ليكون بذلك 5 أغنى شخصية في العالم بحسب تصنيف مجلة التايم، فيما اعتبره جوليان أسانج مدير موقع ويكيليكس جاسوسا، مشيرا إلى أن فيسبوك يمثل أكبر قاعدة بيانات في العالم، وما هو إلا عبارة عن واجهة لوكالة الاستخبارات الأمريكية CIA، حين يوفر لك فيسبوك الكثير من التطبيقات لحماية معلوماتك الشخصية، ويواجه دعوى قضائية حول انتهاكات قوانين الخصوصية من خلال تطبيق ماسنجر الذي يمكن من تفحص الرسائل الخاصة بك، فضلا عن إمكانية تسجيل كل الصفحات والمقالات التي أعجبت بها واستخدام ذلك لأغراض دعائية. أتاح مارك موقعه للجميع بكل أنحاء العالم، لكن خدماته انحجبت عن البعض منهم، كخدمة التزامن مع الكوارث والأزمات التي ظهرت مؤخرا بعد أحداث باريس وبروكسل، لكنه لم يفعلها بالدول العربية. ساعد الناس على التواصل أم زاد من انعزالهم؟ بين التسلية والاستغلال وحماية الخصوصية وانتهاكها تختلف زوايا الحكاية.